ودرتي على بالي بلي يعني كل لي غاب يعني التراديسيونيل تاع الجزائر حضرتيهم. اليوم ما جبتيلناش لباس تقليدي؟ كنت على بالي وجاي أستاذ خويا حسن جوري غامني لا توني كونسانتينواز معليش لا بروشين فوا ان شاء الله. ان شاء الله. عز لي توني لي تري بيل تري بيل تري بيل جبه قسنطينيه الله يبارك الله يبارك الله يبارك. Bon, c'est toujours les mêmes couleurs في القطيفه. Non, دوكا يديروهم جوستومون راهم مودرنيزي لا كوب سي لا ميم سي لا كوب تاع الجبه تقعد هي هكذاك بالخراط مي الخدمه تبدلت ماهمش يديروا غير مجبود دوكا يديروا بعضك دي كوكتيل بيرلاج كل عام تخرج نوفيل مود مي توجور تقعد تلبس هكذاك بالدرايه مي سي تري بو افوار سي تري تري بو افوار. شاك ريجيون عندها لا تني تاعها الله يبارك الله يبارك. اليوم جبت قفطان قلت لك ما كنتش على بالي باللي لا جاي خويا حسن الله. القفطان تاعنا تاع اليوم هو قفطان enfin j'ai beaucoup plus c'est des couleurs divers. J'ai associé deux couleurs le rose avec le vert. J'aime bien l'association des deux couleurs. C'est une robe caftan. Pas tellement un caftan mais c'est beaucoup plus une robe caftan. كي تشوفي c'est un peu moderne. واش ضفتي عليه حاجه عصريه؟ La nouvelle coupe qui est avec une découpe au niveau de la taille, donc on va avec une découpe au niveau de la taille, en même temps l'association des deux couleurs. Donc il y a pas un travail de perlage ou là, c'est beaucoup plus travaillé avec du galon. Et puis il y a la ceinture teinte qui sort de l'ordinaire. نشوفوا العارضه بالقفطان نبيله مع المشاهدين. شيء رائع عجبني بزاف القفطان نبيله. حتى هذه الالوان هذه تحبها العروسه خاصه الاخضر واللوغوز يحبوه بزاف البنات. تقاليد قسنطيني؟ لا ماشي لا وي باسكو هذا يعني مغربي بصح يعطيك صحه المارياج دي كولور. حتى كان فيه avec du tulle travaillé voilà pour donner يعني حاجه جديده مبدله du tulle travaillé. انا كي باش bon j'ai conçu le modèle à vrai dire j'ai acheté la ceinture. J'ai commencé à j'ai flashé عجبتني دخلت شفت لا سانتور قلت له ندير لا سانتور ومن بعد جي كري لو موديل على حساب لا كولور دو لا سانتور. يعني الجبه قدرتي يعني عطاتك الفكره باش تقدري تخيطي فوالا بور افوار لو موديل. عندك يعني على بالنا بلي عندك تصاميم كثيره في القفطان. وشنو هو اللون اللي راهو دارج في هذا فصل الصيف يعني؟ عندنا لو بلو توركوا le bleu italien. On a même le vert canard qui m'a درت le canard avec la couleur. Le rose, il est à la mode, le jaune. Pratiquement toutes les couleurs. En été, on ose toutes les couleurs. Et ça dépend, toujours on se rapporte le teint à la personne. كل وحده la couleur اللي تواتيها. نبيله القفطان المغربي يعني البنات يعني كل يعني مش حتى الجزائريات حتى انا جو في ابلي سا سي ان كافتون الجيريان ماشي مغربي تاعنا. علاش واش كاين فيه حاجه جديده؟ كاين باسكو لو كافتون مغربي سي توجور لا مانش باسكو لو كافتون ني با تالمون مغربي حنا نقولوا سي توجور لو كافتون يسور دو مغرب تاع كاع لو مغرب تاعنا باسكو لي trop modernisé donc c'est pas tellement كيما يقولوا هما تاعهم اللي يديروا به العماريه ويديروا سي با داك لو كافتون تاعهم تراديسيونيل لو كافتون رويال هما سون ترو شارجي avec deux pièces et tout. حنا هذا سي كوم اون روب سي كوم اون روب كافتون on peut dire. نبيله حكينا على القفطان يعني المغربي بما انه كما قلت لك في الوطن العربي حتى ولاو الفنانات يلبسوه حتى يعني فنانات هوليوود ولاو يلبسوا هذا القفطان. في ليزوسكار جي في في ليزوسكار ثاني تيلبسوا لي كافتون سي تري بون. شنو هو السر يعني في رواج القفطان المغربي؟ انا pour moi il est simple à porter.
Et il va toutes les morphologies d'une personne. Ça se démode pas aussi un caftan tsmani, tchiani, c'est toujours, il reste, c'est une pièce, les trois de la garde-robe, c'est pas une pièce qui dit juste au corps, donc il n'y a pas de souci, on peut la porter. Et puis تبدلي له القفطان تبدلي له برك ان اكسسوار لا سانتور ولا يتبدل كاع لو موديل صح صح كاين بزاف عرايس يديروا في التصديرات تاعهم دي كافتون تكون شارجي بزاف مول العرس تقول لك قصري لي في اليدين حبيتهم 3 كار الدخلانيه ترجعها تقشيطه بور شونجي دو موديل بور لاليجي باسكو كي يكون هكذاك ثقيل ما يعاودش يلبسوه صافي فريمون عروسه صافي لوغ ابورتي. وشنو هو اللباس التقليدي اللي راكي تشوفي فيه لباس تقليدي جزائري يمكن انه يوصل كيما وصل القفطان؟ توت لي توني ماذا بيا يوصلوا كيما القفطان باسكو كاع لي توني تاعنا شابين ما نقدرش نخير وحده منهم باسكو انا بارتيكوليرمون نحب لا توني شاوي نحب الملحفه نحب جبا قبايل نحب الكراكو انا سي سيتي بور موا لي ستار كل وحده نقول لها انت لبسي كراكو انت لبسي باسكو كاع شابين ما نقدرش نفضلوا وحده على وحده كاع عندهم لو شارم تاعهم بارتيكولي. وهل يعني الفنانات الجزائريات راهم عندهم اقبال كبير عندك من اجل يعني التفصيل وخياطه يحبوا بوكو بلوس تراديسيونيل باسكو كوم هما يحضروا هكذا في الحفلات وفي لي ريسبسيون اي تو دونك تلبس حاجه تقليدي سي بلو ابروبريي ليهم. وكاين اقبال على اللباس القسنطيني؟ كاين اقبال على اللباس القسنطيني بيان سور سي تري بو ابورتي قلت لك وشنو دوكا سي بلو اليجي دوك ماهمش يديروا بزاف القطيفه ثقيله والجبه ثقيله تاع ابورتي العروسه كي تلبسها ولاو يدخلوا الكوكتيل دوكا نديروا كوكتيل مي يقعدوا توجور في لا ميم ديكوب لا ديكوب تاع الخراط تاع هذيك هي الجبه تقعد هي هو اللباس القسنطيني يعني ولا يعني الجبه القسنطينيه هي يعني عمرها ما تروح من نعم ما تروح توجور في التراث تاعنا ما تتبدلش الجبه هي مصنفه من التراث الوطني. هي مصنفه من التراث سي تري بو مخدومه كاع بالذهب سي اون بياس سي ان بيجو سي اون بياس هذوك تاع زمان مخدومين انا عندي وحده مخدومه في الخطاوس علي شارجي ما يتبانش القضيفه هذيك لي شغل شيتي اون بارور اون اور سي باسكو اي مخدومه ديجا بفيل اون اور صح وتاخذ تاع زمان كيما تاع الفرقاني تو لو فري كيما سي اون غروند فامي تاع الفرقاني يخدموها فوق لو كوير و سا برون بوكو دو طون ا ترافايي سا ترافاي دارتيزون سي دي زارتيست اللي يديروها ماشي واحد من ولا يجي يطلع لك جبه ولا سي با دوني ا تو الموند دوكا دي فوا يخدموا سور دو كارطون سي با لا ميم شوز. سيد حسن كانت الوالده تاعك عندها جبه قسنطينيه؟ سليمه كانت عندها جبه نشفى لها انا نشفى لها وكانت تحطها غير في الاعراس وفي مستحفظه بها مازال حتى الان وساعه تسلفها يجيو يسلفوا على بعضهم هي تسلف الذهب وما يسلفوا لها يسلفوا على بعض شفى لها كنت صغير كانوا يسلفوا على بعضهم باسكو لي مويان ما كانوش لي كرون مويان كيما دوكا كانت صح. وكاين واحد اخر في قسنطينه ثاني راح لي اسمه قاعد نفكر فيه اللي يدير في لي زيكسبوزيسيون انترناسيونال كاين عزي يعطيك الصحة. وي سي اون تري غروند ميزون عزي الله يبارك عندهم حنا في بيبي مليح ولا جي اسيستي ا بليزيور اكسبوزيسيون تاعو هذا شرف لينا يخدم لا روب كونستانتينواز كيلكو شوز دانكرويابل يخدم تري تري بيان ميم الكراكو راهو يخدم يبدع بزاف.